حيهم ربعنا. سألوا الإمام الحسين: يا أبا عبد الله، نريد أن نسألك سؤالا، لماذا لا تلبس درعا في نزالات الحرب؟ فنظر بيمينه إلى العباس مبتسما وقال: ابغنى عن الدرع، ما ارتدي اللامة، هو اللي يمتلك عباس يا يصير قدامه. ابغن عن الدرع، ما ارتدي اللامة، هو اللي يمتلك عباس ياهو يصير قدامه. ما وقفوا بظهر، احسب مسافة سيف، ولابو فاضل شوارب عابر الثامة. ما وقفوا بظهر، احسب مسافة سيف، او لابو فاضل شوارب عابر الثامة. ما وقفوا بظهر، احسب مسافة سيف. ما وقفوا بظهر، احسب مسافة سيف. ما وقفوا بظهر، احسب مسافة سيف، او لابو فاضل شوارب عابر الثامة. بحدود الرماد وتشم ريحة موت، والاطرش ينتبه لا طقن عظامه. هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، عاف دروعه وهد بالسيف بيوم الصاحة زينب، عاف دروعه وهد بالسيف بيوم الصاحة زينب، عاف دروعه وهد بالسيف، عاف دروعه وهد بالسيف بيوم الصاحة زينب، عاف دروعه وهد بالسيف بيوم الصاحة زينب.